سعيد جدا ان انا ابقى متواجد النهارده في افتتاح الدوره السابعه للمعرض بتشريف معالي وزير التموين ومعالي وزير الصناعه وسعاده سفير دوله الامارات الشقيقه والعديد من السفراء الدول الاوروبيه والدول الافريقيه الحقيقه. وده بيعكس بكل تاكيد يعني اهتمام هذه الدول والقطاع الصناعات الغذائيه بهذا المعرض اللي كل سنه بيشهد نجاح، وعدد كبير جدا من الزائرين وعدد كبير جدا من العارضين. السنه دي في 3 قاعات للعرض انضم اليهم قطاع التعبئه والتغليف ايضا، فيعني هو بنعتبره دايما قطاع التعبئه والتغليف مكمل لقطاع الصناعات الغذائيه. فالحقيقه الواحد بيبقى سعيد جدا ان هو يعني بيلف في المعرض وبيشوف التطور الكبير اللي بيحصل سنه بعد اخرى في هذا القطاع الهام لقطاع الصناعات الغذائيه، اللي قدر ان هو فعلا زي ما قلت في كلمتي النهارده الصبح انه يعمل إحلال للعديد من المنتجات الغذائية اللي كنا بنستوردها من سنوات، إنها تبقى تصنع محليا، ومش بس تصنيع ولكن تصنيع وبجودة عالية تفوق الجودة وتضاهي الجودة اللي احنا كنا بنستورد بيها قبل كده. احنا الحقيقة كنا مركزين جامد في موضوع الفراولة المجمدة، والحمد لله يعني هذا القطاع بيشهد نمو كبير، وقدرنا ان احنا نبقى اكبر مصدر في العالم الحقيقة، وصادراتنا العام الماضي 350 مليون دولار، واعتقد انه هذا الرقم ممكن ان هو يتضاعف بمنتهى السهوله لو نركز اكتر ونساعد مصدري الفراوله المجمده ومصنعي الفراوله المجمده، ويعني نحط استراتيجيه واضحه لهذا القطاع بالذات هنقدر نحقق فيه نجاحات. قطاع التمور ايضا بيشهد نمو، ويمكن النهارده في اروقه المعرض العديد من الشركات اللي موجوده. عندنا التمر المجدول يعني من أحسن أنواع التمور اللي موجودة في العالم كله، وابتدينا هذه الصناعة بدأت تشهد تطور كبير جدا. صناعة الزيتون أيضا من الصناعات اللي احنا مركزين عليها، والعديد الحقيقة من الصناعات الأخرى اللي أعتقد ممكن يبقى لينا فيها ريادة عالميا بإذن الله. دور هيئة سلامة الغذاء هو دور معاون للقطاع، ودور يعني توجيهي لمصنعي قطاع الصناعات الغذائية، ولكن أيضا فهو له دور رقابي، ودور رقابي مهم جدا حتى نضمن انه كل قطاع الصناعات الغذائيه بينتج فيما يعني بطريقه امنه والمنتج يكون صحي وصالح للاستهلاك الادمي في بيئه صحيه وبيئه مناسبه لقطاع الصناعات الغذائيه. فدورها مهم جدا الحقيقه. دور الهيئه ليس هو دور رقابي زي ما قلت فقط، ولكن دور توعوي لا مؤاخذة آسف، توعية لهذا القطاع، وبيحط إرشادات وبيحط لوائح محددة لتصنيع الصناعات الغذائية وطرق الرقابة عليها. فأعتقد دورها محوري جدا جدا وهام جدا. مفيش دولة النهاردة عندها صادرات مهمة في قطاع الصناعات الغذائية وما عندهاش هيئة سلامة غذاء قوية. فاحنا يهمنا جدا كقطاع ان هيئة سلامة الغذاء تكون قوية. شركة إديتا طبعا يجب ان نكون متواجدين في هذا المحفل الحقيقة الهام. يمكن احنا ما نزلناش منتجات جديدة هذا العام، ولكن مركزين على ما يتم انتاجه من غذاء. الصادرات مهمة جدا بالنسبة لنا طبعا في ظل أزمة توافر العملة وما يشهده السوق يعني خلال العام الماضي. فطبعا الصادرات بتزيد أهميتها عام عن عام بالنسبة لشركة إديتا. خطتنا الاستثمارية طموحة، احنا متفائلين جدا. نتائج عملنا يعني بدينا دفعة جيدة. تواجدنا في السوق المصري بقوة والتصدير بقوة. توسعنا إقليميا من الاستراتيجيات المهمة. احنا يعني دي استراتيجية للشركة ان شاء الله ان احنا نكون متواجدين على الأقل خلال ال5 سنوات القادمة بإذن الله في دولتين أخرتين إن شاء الله بإذن الله.